السلام عليكم ورحمة الله. الشباب، مرحبا بكم معايا في partie رقم 3 من الحلول ديال les équations et les inéquations بالنسبة لل fonction ديال ln. في هذا الفيديو هذا سبقت لك هذه المعادلة هذه او هذه l'équation هذه اللي فيها ln ديال la valeur absolue ديال moins x plus 1 moins ln la valeur absolue ديال 8 x plus 1 est égal à 0، ياك؟ كيف ما تنقولوا من قبل اننا وقت ما بغينا نخرجوا شي équation ولا inéquation، ضروري تيخصنا نخرجوا l'ensemble de définition. بالنسبة لهاد l'équation هادي حطيت لكم l'ensemble de définition direct. علاش؟ لان كنا جاوبنا على الطريقة باش خرجنا l'ensemble de définition ديالها في الفيديو ديال ال domaine de définition. ترجعوا تشوفوها الا كنتو دوزتو دوك الفيديوهات قبل، راه غتكونوا شفتوا هاد l'équation هادي، راه كنت جبت لها ال domaine de définition ديالها. يلا على بركة الله. من بعد الشباب تنجبد ال domaine définition او l'ensemble de définition. تنجي تنكتب pour اش؟ pour tout x de ال domaine définition اللي عندي، اللي هو اش؟ اللي هو R privé 1 8 1، متفقين؟ وتنكتب هنا on a وتنكتب l'équation اللي بغينا نخرجو، اللي هي ln ديال la valeur absolue ديال moins x plus 1 moins ln ديال la valeur absolue ديال 8 x plus اش؟ plus 1 est égal اش؟ est égal 0. من بعد الشباب تنحاول نخدم بهاد ال relation بالنسبة l'équation. وهادشي درناه في الفيديو الثاني ودرناه في الفيديو الاول، ان بالنسبة les équations تنخدم بهاد l'équivalent ln x est égal ln y، يعني تكون عندي هنا ln، تكون عندي في الجهة الاخرى ln، هي équivaut ان x est égal y، donc تتحيد ln هنايا. وداك الشيء اللي غندير، غنحاول نكون هنا ln وهنا ln. اذا اش غادي ندير دابا هنايا في هذه الحاله؟ هاد moins ln la valeur absolue ديال 8 x plus 1 ندوزها للطرف الاخر. اش غتولي؟ غتولي ln la valeur absolue ديال moins x plus 1 est égal ln ديال la valeur absolue ديال 8x plus اش؟ plus 1، متفقين؟ من بعدها غندير à équivaut وغنطبق هاد القاعدة هادي، ان هذاك الشيء اللي وسط ln، اللي هو شكون؟ اللي هو la valeur absolue ديال moins x plus 1 est égal la valeur absolue ديال 8x plus اش؟ plus 1. من بعدها الشباب الهدف ديالنا هو حنا نجبدو x. هذا هو الحلول ديال les équations اللي تنعرفو. donc انا الا بغيت نجبد انايا x، يعني هو اللي هو ال solution، تيخصني نحيد هنا la valeur absolue. donc هنا غنطبقوا واحد القاعدة كنا قريناها في tronc commun، تيبان ليا في tronc commun. اش اللي قرينا؟ قرينا ان الا كان عندي la valeur absolue ديال x est égal la valeur absolue ديال y، اش ندير الا بغيت نحيد la valeur absolue؟ تنحيد la valeur absolue وتنفيكسي واحد في هاد الجوج هادو، يعني x ولا y. مثلا نفيكسيو x. كيفاش نفيكسي x؟ نفيكسيها في اشارة واحده، يعني تنخليها positive. مثلا تنقول x تتساوي moins y، y تنغير لها le signe، ou x est égal اش؟ y. يعني la valeur absolue ديال x est égal la valeur absolue ديال y هي x est égal moins y ou x est égal y. تيبان لي فهمتوا الفكرة الشباب. يلا مزيان. donc هنا حنا خصنا نحيدو la valeur absolue بالنسبة لهاد المعادلة عندي. يلا اش غندير دابا؟ غنشد moins x plus 1، غندير est égal moins y. y حنا عندنا هي 8 x plus 1، وما تنساوش هنا عندي la somme، يعني عندي الجمع. اذا هاد moins هادي خصها تدخل عليهم بجوج. اذا ندير moins ونفتح قوس وندير 8 x plus اش؟ plus 1. ها هي x كبيرة تتساوي moins y ou moins x plus 1. تنفيكسي هاد x هادي، يعني هاد moins x plus 1 تنفيكسيها، ما تنغيرش اشارتها. هاد 8 x plus 1 هي تنغير لها اشارتها. هنا اللي عندي، ها هي عندي في القاعده، حاولوا تطبقوها مباشره. est égal اش؟ est égal 8 x plus اش؟ plus 1. يلا دابا غادي نجبد x، يعني اللي فيهم x غندوزو للطرف، اللي ما فيهش x ندوزو للطرف الاخر. donc هنايا اول حاجة ننشرها هادي، غتعطيني moins x plus 1 est égal moins 8 x moins 1، لان moins plus 1، ou moins x، هنا 8 x نجيبها عند moins x، اش بتعطيني؟ بتعطيني moins x moins 8 x est égal، وهاد un ديال عند الطرف الاخر، لان اش ندير؟ تنعزل ال variable في قنت، يعني هذاك المجهول اللي بغيت، واللي ما فيهش هذاك ال variable تندوزو للقنت الاخر، يعني القنت الاخر هو من بعد تساوي واحد ديال هذا. هاد واحد الا دوزتو للطرف الاخر بتولي moins un، اللي هي à équivaut ان اش؟ moins 8 x غنجيبها لهاد الطرف هذا، غتعطيني moins x plus اش؟ plus 8 x. وهاد un غنجيبها عند هاد moins un، غتعطيني moins un moins un، ou moins 9 x، لان moins x moins 8 x هي moins 9 x، est égal اش؟ est égal 0. A équivaut moins x moins 8x هي 7x est égal à h est égal à moins 2 ou moins 9x est égal à 0 هي اش الشباب؟ Donc moins 9 غنجيبها للمقام، 0 على 9 هي شحال؟ هي 0. اذا غتبقى لي x est égal à h 0 اللي هي A équivaut ان x est égal à moins 2 sur 7 ou x est égal à quoi؟ Est égal à 0. اذا هادو هما الحلول ديال هاد l'équation هادي. عندها جوج ديال الحلول، moins 2 sur 7 او 0. باش يكونوا هاد جوج هادو هما ال solutions، اش اللي تيخص الشباب؟ الله يعطيكم الصحه، تيخص هاد جوج هادو يكونوا تينتميو l'ensemble de définition، وهذا هو السبب علاش نخرجوا حنا l'ensemble de définition. عندنا 0 كاين هنا. طبعا الحال l'ensemble de définition راه هو R كامله الا moins 1 sur 8 و 1، وعندنا 0 راه différent هاد جوج هادو، و moins 2 sur 7 راه différent هاد جوج هادو. اذا راه بجوجهم تينتميو لهاد l'intervalle ديال D. Donc اش غنكتب؟ غنكتب puisque اش؟ Puisque 0 appartient H appartient le domaine de définition et H est moins 2 sur 7 appartient le DLE. Donc H, donc l'ensemble de solutions de l'équation هذه هي H هي moins 2 sur 7 0. تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا مزيان كيفاش نخرجوا هاد l'équation، نفس ال méthode اللي درنا في الفيديو الثاني ولا في الفيديو الاول بالنسبه للحلول ديال المعادلات. الشباب، الحاجه اللي زايده في هذا الفيديو هذا هو هذه القاعده ديال la valeur absolue. Donc نديرو مثال اخر باش ناكدوا الفكره مزيان. نشوفوا هذه المعادله او هذه l'équation الثانيه. لاحظوا معايا، ln x moins 3 au carré moins ln x plus 3 est égal à 0. اول حاجه تيخصنا نخرجوا لها l'ensemble de définition ديالها. L'ensemble de définition ديالها كما قلت لكم déjà، راه déjà نخرجو انايا في الفيديو ديال ال domaine، هو هذا، نجي حطيتو direct. Donc البديه اللي غنبدا بها هو غنبدا pour h pour tout x h x. عندك تبدا بهاد الكتبه هادي، pour tout x، هادي خصك تخرج l'ensemble définition، غنقولها لك، pour tout x de l'intervalle h de l'intervalle D L E، ياك؟ او لا de deux intervalles moins 3 3 union 3 plus l'infini او لا et 3 plus l'infini. اش عندنا؟ تنكتب l'équation. L'équation عندنا هي ln x moins 3 au carré moins ln ديال x moins 3 est égal à h est égal à 0. بما ان équation الا ودائما غنتبع هذه الخاصيه هذه ديال ان ln x est égal à ln y، A équivaut ان x est égal à y. Donc هاد ناقص ln غندوزها للطرف الاخر، بتعطيني ln x moins 3 au carré est égal à ln ديال x moins 3، اللي هي A équivaut هذاك الشيء اللي الوسط هنا تيساوي هادشي اللي الوسط، اللي هي x moins 3 au carré est égal à x moins h moins 3. وهنا بطبيعة الحال هنا عندي وحدة فيها ماشي x plus 3 déjà. هادي عندي x plus 3 وهادي x plus 3 وهادي x plus 3. صافي، مزيان. Donc هنا اش غندير الشباب؟ بطبيعة الحال غادي ن développer هادي، غتعطيني كاين اللي بيقول لي: استاذ، ما كدو ما هبطتها هنايا. دابا راه deux الى هبطتها، ها هي شنو بتعطيني؟ بتعطيني deux ln x ناقص 3. دابا الا درتي ln x ناقص 3 راه خطا، لان x moins 3 راه هي négatif على واحد من هاد l'intervalle هادو. بحال مثلا عندي من moins 3 حتى ل 3، الا زيد 0 كاينه 0، كاينه، عوضت انا 0 moins 3 هي شحال؟ هي moins 3. اذا بيكون عندي négatif وسط ال ln. اذا راه ما عندكش الحق تهبط deux. عندك الحق تهبط deux ولكن بشرط واحد، دير la valeur absolue. ولا درتي la valeur absolue راه عادي، بحال انك ما هبطتيش هاد deux هادي، يعني بتخرج لك نفس النتائج بيخرج لك. اذا الا جيتي بغيت تفكر انك تهبط deux، ورد البال، راه x moins 3 راه كاينه في ال domaine بوحدها بلا au carré، راه في ال domaine définition راه كاين بعض les valeurs او بعض les intervalles غتبان لك في ال domaine définition. فاش خرجتي ال domaine définition غتبان لك ان x moins 3 راه négatif من moins 3 حتى 3. رد البال لهاد القضيه ديال صاحبي، يعني تقول نهبط deux نخدمها عاديه. نتمنى تكونوا فهمتوا الفكره اللي بغيت نوصل. نرجع الشباب نكمل الفكره ديالي. Donc غن développer هادي، بتعطيني اش؟ وبتخرج نفس الطريقه بلا valeur absolue، نفس النتائج. بتعطيني هي اش؟ هي x carré moins 2 fois 3 fois x هي moins 6 x plus h plus 9. وهاد x plus 3 ندوزها للطرف الاخر، بتعطيني moins x moins 3 est égal شحال؟ Est égal 0، لان تتبان لي polynôme de degré 2 ملي كاين هنا x carré. Donc هي x carré moins 6 x moins x هي moins 7 x و plus 9. Moins 3 هي plus h plus 6 est égal h est égal 0. بطبيعة الحال حنا خص الشباب خصنا نجبدو x. هنا عندنا polynôme de degré 2 ولا l'équation de degré 2. Donc اش خصني ندير؟ بطبيعة الحال تيخصني نمشي نحسب اش؟ Discriminant delta. Delta est égal b au carré moins h moins 4 ac. شكون حنا عندنا؟ A هي اللي مضروب في x carré اللي هي 1. شكون عندنا b؟ B هي اللي مضروب في x اللي هي moins 7، تنهزها ب le signe ديالها. شكون هي c؟ هي شكون هي؟ 6. اذا بتكون عندي b au carré هي moins 7 au carré اللي هي 49 moins h moins 4 fois 1 fois h fois 6، اللي هي h اللي هي 49 و 4 fois 6 هي شحال؟ هي 25، 24 pardon، و 49 moins 24 هي 25. Donc اش غنقول ليه هنا؟ غنقول ليه puisque delta h delta strictement supérieur de 0. Donc هاد l'équation هادي نسميها l'équation E. Donc l'équation h، l'équation E admet deux solutions، ياك الشباب؟ او لا deux racines، deux solutions dans h dans R. طب الحل الاول x 1 est égal moins b. B حنا عندنا هي moins 7، donc moins بتولي 7 moins racine delta، racine carrée ديال 25 هي اش؟ هي 5 sur h sur 2 fois a، و a هي 1، هي 2، اللي هي 7 moins 5 على 2 اللي هي غتعطينا 1. والحل الثاني هو x 2 غتعطينا 7 plus h plus 5 sur h sur 2، اللي هي اش؟ 7 plus 5 est égal à quoi الدراري؟ Est égal 12 على 2 est égal h est égal 6. اذا شحال من حل دابا عندنا؟ جوج، واحد و 6. تيخصني هاد واحد و 6، تيخصني نشوف واش كاين في هاد l'intervalle. 1 كاين في هاد l'intervalle ما بين moins 3 3، يعني كاين، و 6 كاين في ال domaine définition هو فيه 3. اذا بجوجهم كاينين. Donc غنقول ليه هنايا puisque 1 appartient DLE et 6 appartient DLE, alors l'ensemble de solutions، كتبوها ادبيا، l'ensemble de solutions ديال هاد l'équation هادي، هاد الاولانيه هادي نسميها E شي حاجه، E 5 ولا E نسميها شي سميه، E 3 الى اخره. Donc هي اش هي؟ وتنفتح لها هنايا وتندير 1 وتندير virgule وتندير 6. تنتمنى الشباب تكونوا استوعبتوا مزيان الطريقه باش نخرجوا les équations. Donc نمشي مثال اخر، ولكن هذا المثال غندير les inéquations. نديرو هذا المثال هذا بالنسبه les inéquations. L'inéquation الشباب اللي غنخدم معكم هي ln 2x moins 1 sur x plus 2 strictement inférieur de 0. متفقين؟ اول خطوه غادي نديرو هو غادي نخرجوا l'ensemble de définition اللي غادي نلقاوها هي من moins l'infini moins 2 ouvert union من un demi ouvert حتى ل plus l'infini. هذه هي الخطوه الاولى. اما بالنسبه للخطوه الثانيه غادي نجيو غنكتبو تحت من l'ensemble de définition pour اش؟ Pour tout x de deux intervalles من moins l'infini moins 2 من un demi حتى plus l'infini اللي هي DI، وغنديرو on a وغنكتبو l'expression ديال l'inéquation اللي هي ln ديال 2 x moins 1 sur x plus 2 strictement inférieur de 0, pardon، strictement de 0. من بعدها اش غنديرو؟ غنتبعو هاد la propriété ديال ان الا كانت عندي ln x strictement supérieur de ln y فانها équivaut ان x strictement supérieur de y، وحتى الا كانت inférieur بيبقى الترتيب هو هو. Donc هنا عندي ln خص يكون بلاص zéro ln، وبطبيعة الحال فهمتوا اش غنبدلو؟ بطبيعة الحال غنبدلو un zéro ب ln un، اللي غيولي l'expression اللي هو ln 2 x moins 1 sur x plus 2 strictement inférieur de h de ln 1، اللي هي a équivaut ان هذاك الشيء اللي وصل ln اللي هو 2 x moins 1 sur x plus 2 strictement inférieur de 1. من بعد اش باش غنديرو؟ غنشدو 1 وغنجيبو عند 2 x moins 1 sur x plus 2. كاين اللي غيقول لي غادي نشد x plus 2 وغنجيبها عند 1، يعني نضرب في x plus 2. غنقول لك لا. علاش؟ لان الا بغيت ندير هذه القضيه هذه خصني نتحقق من ان x plus 2 واش positif ولا négatif. ولهذا باش انت ما توقعش في هذا الشيء، اللهم شد 1 ودوزها عند 2 x moins 1 sur x plus 2، غتولي هي 2 x moins 1 sur x plus 2 moins 1 strictement inférieur de 0. وهنا غادي نوحدوا المقامات. المقام واحد هو عندي هو x plus 2، وهنا غتكون عندي 2 x moins 1. Moins 1 fois x هي moins x, moins 1 fois 2 هي moins 2, strictement inférieur de 0, اللي هي a équivaut 2x moins x هي x و moins 1 moins 2 هي moins 3 sur h sur x plus 2, strictement inférieur de 0. Donc هنا الشباب اش غادي نديرو ان شاء الله؟ هنا الشباب خصنا اش؟ خاصنا نحدو l'intervalle اللي تكون فيه عندنا x moins 3 على x plus 2 تكون inférieur strictement de 0 او لا strictement inférieur de 0. وبطبيعه الحال بما ان عندي f على g, donc غندير tableau de signe. Tableau de signe, غنشوف le signe ديال f و le signe ديال g وغنشوف le signe فاش يتجمعوا بجوجهم، وحده divisé الاخرى. متفقين؟ يعني اهم حاجه غندير هو غندير طابلو اش؟ Tableau de signe. يلا الشباب نديرو tableau de signe. ما عنديش l'espace فين ندير tableau de signe، هنا خصني نديرو تحت من هذا. Alors هنا غادي نمسح هذا الفوق هذا وغندير tableau de signe هنا الفوق باش يبان لكم. صافي، يلا على بركه الله. Tableau de signe غيكون فيه ربعه ديال الخانات. الخانه الاولى، ما تنساوش هادشي الشباب، الخانه الاولى غنحطو فيها x من moins l'infini حتى plus l'infini، ثم الخانه الثانيه غنحطو فيها x moins 3، ثم الخانه الثالثه غنحطو فيها x plus 2، ثم الخانه الرابعه غنحطو فيها division ديال x moins 3 sur x plus 2. من بعدا غنشوفو x moins 3 فين تتانيلا؟ تتانيلا في 3، و x plus 2 فين تتانيلا؟ في moins 2. شكون سابقه؟ سابقه moins 2 على 3. اذا moins 2 شكون اش تانيلي moins 2؟ تانيلي x plus 2. تنجي حتى عند x plus 2، تندير هنا 0 وتنزل هنا. واش ندير هنا 0؟ لا، جات في المقام، donc غندير جوج العوارض بحال هكا. من بعدها غنمشي عند 3. 3 اش تانيلي؟ تانيلي x moins 3. غنجي حتى لقدام وندير هنا 0 وغادي نهبط حتى لعند x moins 3 sur x plus 2. فين جات؟ جات في البسط، donc غندير هنا 0. هنا كيف ما تنعرفوا ان تنمشي عند 0 بالنسبه ل fonction affine، قبل من 0 opposé de signe de a. A هنا هو 1 positif, donc opposé de positif هو négatif, moins moins. من بعد 0 تندير plus. ونفس الخدمه غنديرها بالنسبه ل x plus 2. عندي 1، l'opposé ديال a 1، بعدا 1 positif، l'opposé ديالو هو négatif، ومن بعد 0 غيكون plus plus. Moins sur moins, plus, moins sur plus, moins, plus sur plus, plus. Donc تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا. من بعدها اش غادي نديرو؟ خصنا نختاروا l'intervalle اللي تيكون عندي اش تيعطيني strictement inférieur de zéro، اللي هو شكون هو؟ اللي هو من moins 2 ل 3. واش هذا هو l'intervalle vrai؟ يعني هذا هو ال solution ديال هاد l'inéquation؟ بطبيعه الحال تنختار هاد l'intervalle ولكن تندير التقاطع مع l'ensemble de définition بالضروره. متفقين؟ يلا على بركه الله. هنا عندنا من moins l'infini حتى ل plus l'infini. وهنا ال solution، اش غندير في ال solution؟ يلا شوفوا اش غندير في ال solution دابا. في ال solution غنحط عندي l'intervalle اللي تعطينا فيه هذا négatif هو من moins 2، ياك؟ من moins 2 حتى ل 3 ouvert. شفتوها؟ غتقول لي علاش هنا عندنا est égal صفر؟ غنقول لك عندنا في القاعده هنا strictement. اش غنديرو؟ L'intersection ديال D ل I. Donc غندير l'intersection ديال D ل I. يلا على بركه الله. هاد l'intervalle هذا غنديرو بالخضر و l'intervalle الاخر غنديرو اش؟ بالزرق. يلا، عندي moins deux، ها هي moins deux، وعندي هنايا 3، وهنا عندي un demi، بطبيعة الحال un demi ديال l'ensemble de définition. يلا، شكون اللي قلنا بغينا نديرو بالخضر؟ من moins deux حتى 3. يلا، من moins deux حتى 3 حنا درنا بالخضر، و D ل I نديرو باش نديرو بالزرق. يلا، من moins l'infini حتى ل moins deux ها هو، ومن un demi حتى ل plus l'infini. Donc شنو هو التقاطع ديالهم؟ هو فين تيتلاقى الخضر مع الزرق، اللي هي اش؟ اللي هي من un demi حتى ل 3 ouvert ouvert. وهذا هو اش؟ هذا هو l'ensemble de solutions ديال هاد l'inéquation. تنتمنى الشباب تكونوا فهمتوا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ونديروا امثله اخرين باش تزيدوا تفهموا اكثر. Donc عاودوا هذا الفيديو هذا، خصوصا في هاد l'inéquation الاخرى، ربما غيكون عندكم بعض الحاجه ما فهمتوهاش. Donc عاودوا الفيديو حتى تشوفوا مزيان وتفهموا مزيان. السلام عليكم.